السلام عليكم، عيد مبارك. اما بعد، كما على بالكم، السيد عبد المجيد تبون رئيس الجمهورية الجزائرية البارح ادى الواجب تاعه وصلى صلاة العيد في المسجد الاكبر الموجود في الجزائر العاصمه. بعد انتهاء صلاة العيد مباشرة جاو المسائل الكبار في الدولة الجزائرية والقيادات يغافلوا السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. لكن الامر العجيب والامر الغريب، كي جا الجنرال تاع جهاز DRS المدعو عبد القادر حداد المعروف باسم ناصر الجن يغافل رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، سمعوا معانا مليح واش قال له. بسم الله. غافره من موراها قال له وجد روحك. عبد المجيد تبون يقول ناصر الجن وجد روحك. في ميزكم انتم المتابعين تاوعي، واش يقصد بها السيد رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون كلمة وجد روحك؟ خاوتي، الحالة راها تخوف بزاف بزاف. قولوا لنا في التعليقات واش كاين exact.